اوف، ادري وين ساكن بالمنقطع احنا. بابا طب جوا يا معود، هو مي ماكو مي شرب وانت تدمر هدومك تسبح. ادري وين احنا، بصحراء، جزر الواقواق. السلام عليكم. وعليكم السلام، هلا عمي، يا حياك خالد. الله، شلونك، شو اخبارك؟ ايش بيك شو تلجلج؟ احسك يعني اول مرة اشوفك بالمنطقه، ايش عندك؟ قول لي، سولف لي. والله يا خالد سكنت جديد وسكنة القشره. اي. بق مي، بابا طب جوا، بق مي نشرب ماكو. شنو هاي؟ والله العظيم ما عندكم بطل مي يا خالي؟ بطل مي؟ اي والله، يرحم والديك. بس بطل مي؟ عمي بس بطل ما نريد نشرب. ايه، تبشر خالي. عبالك قاعدين بالصحراء. لا تبشر، والله لدمك دم بالمي. اي والله يا خالي، يرحم طب والديك. جوا ان شاء الله، بس اسمع صوتي اقول لك ابو فلان اطلع لي. يا جزاك ابو الله. منو؟ حناطه، حناطه. حناطه. حلوه. من اقول لك حناطه وتسمع صوتي اطلع لي من الباب. اي والله يا خالي. يلا، السلام رحم عليكم. الله والديك. هذا وراي يكذب، والله ما ادري، خنطب جو. هذا الرجال جاينا جديد، هذا خاف اجيب له بطل مي ينقد علي وانا دليمي، انا لازم اجيب له دنكر مي، ايه لازم اجيب له اطرفشه من فوق لي جوا وانا عمك. ارجع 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 لي خال، ارجع لي، ارجع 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 خال، ارجع. هوب يمك، هوب هوب. حناطر حناطر. ولا يا خالي. هوب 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 خالي هوب. خالي هوب، ارجع فجأة. يا ولد تركنا. يلا ما خالي. ويا خالي، الله لا يوفقك. ليش؟ الله لا يوفقك. ليش؟ الله لا يجمل لك. ليش؟ انا قلت لك اريد مي اشرب، لو قلت لك تسبح لي بالمي. ويا انا يا عمي احدنا خاك، هم داي اني وهم داك اللي قلت لك على بطل مي جيب لي دنكر. اي انا جبت لك ذكر، والله قلت عيب، استحيت من عندك، معقول انا دليمي جايب لي بطل مي وراح تقبل علي؟ فقلت قلت اجيب دنكر واطفشه واترسك مي وهسه خلي الدنكر تصرح يا مي ان شاء الله. خال انت دليمي على عيني وراسي، ما إيه. امنت بالله. إيه. الك ولا هلك. إيه. بس يا خالي خو ما سبحني بالمي. إيه، ما يصير خالي، نشرب مي ونسبحك ونطرفشك ونغسل غسل من هاي زينة ويلا نتكلم. وخالك واحد ورط يجي يقعد يمكم. ليش؟ والله العظيم ملكونا ملك، اقول له على بطل مي يروح يجيب لي دنكر مي.